السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. جمعت لكم اليوم 4 وصفات حلويات على شكل كرات كتير حبيتوها من دون فرن وكتير سهلة وسريعة بالتحضير. اليوم وصفاتنا هن كرات الباونتي ب3 مكونات فقط، بالإضافة لكرات التمر والسمسم، كتير سهلة وكتير لذيذة وخفيفة. ووصفتنا الثالثة حتكون كرات اللوتس. هالوصفة بتعملنا كمية كبيرة بدقايق، بتتحضر كتير سهلة وسريعة بالتحضير وطعمتها رائعة. ووصفتنا الرابعة هي كرات الأوريو ب3 مكونات فقط، بدقايق بتكون جاهزة عنا، كتير سهلة وسريعة بالتحضير كمان. أول حلا كرات حنبدأ فيه هن كرات الباونتي، بيعملنا تقريبا 27 قطعة. أول شي بيلزملنا كوبين من برش جوز الهند، بالإضافة لنصف كوب حليب مكثف محلى، وممكن نحتاج 3/4 الكوب، بس منضيف بالتدريج ما منضيف دفعة واحدة. مننزل الحليب المكثف المحلى على برش جوز الهند مثل ما قلنا بالتدريج. منخلط، بدنا نحصل على عجينة متماسكة نقدر نكورها بسهولة. منضلنا منضيف شوي شوي. هلأ بهيدا القوام ما بيقدروا يتكوروا معنا بسهولة، فأسا بيلزملنا حليب مكثف محلى حتى نقدر نجمعهم على بعضهم بشكل أسهل. هالحالة كتير سهل ودغري بيتعدل على النظر. في حال كان كتير ناشف وما عم يتكور معنا منضفله شوي شوي حليب مكثف محلى. في حال كان كتير رخو منكون ضفنا كتير حليب مكثف محلى، ساعتها منضيف شوية برجوز الهند حتى يمسك معنا. لازم تتكور معنا بسهولة بهيدا الشكل وتكون متماسكة على بعضها. منبلش نكور الكرات كلياتها. اول شي بنضغط بايدينا بهيدا الشكل، بتصير دغري بتتكور عنا وبتكون متماسكة على بعضها. ومنبلش نكور حتى نحصل على كرة تكون متجانسة ومسكرة كلها على بعضها من كل الجهات. وهيك منكمل على نفس الطريقة لكل القطع. ما منكبر حجم القطع كتير، هيك حجم متوسط ممتاز ليتقدم. هلأ بدنا نغلفهم. عندي هون 4 ألواح من شوكولاتة الجالاكسي. طبعا فيكن تستعملوا أي نوع شوكولا موجود عندكم. بدنا ندوب الشوكولا بحمام مائي حتى تدوب عنا ونقدر نغلف فيها الكرات بسهولة. فيكن تدوبوها بالمايكروويف، بتفوتوها شوي ثواني، يعني 15 ثانية، وبتطلعوها بتحركوا بترجعوا بتفوتوها مشان ما تشد عندكن. وكمان مجهزة عندي هون ورقة زبدة كرمال حتى عليها الكرات، كرمال بس ينشفوا دغري ينشالوا وما يلزقوا معنا. وهلأ بدنا ندوب الشوكولا بالحمام المائي. حطيتهم بوعاء زجاجي بيتحمل الحرارة، وبدي حطهم على النار فوق طنجرة معباية ربع مي. المي منقربها لدرجة الغليان، بس ما منخليها كتير كتير تغلي لأنه لحالها بعدين حتزيد حرارتها. منخفف النار على الأخير ومندوب الشوكولا، وبس يدوب تلتينه تقريبا أو هيك يبين إنه داب كمية منيحة منه، منطفي النار وهو بيكمل ذوبان على الحرارة مشان ما يشد عنا. وكمان الوعاء الزجاجي ما لازم يلامس المي، وما لازم تكون النار كتير قوية. أهم شي ما لازم تكون قوية حتى ما تشد معنا الشوكولا وتصير قاسية وتنخرب. هلا الشوكولا صارت جاهزة عنا. مباشرة منبلش ننزل الكرات فيها حتى تتغلف، ومنحطها على ورقة الزبدة. فينا ورقة الزبدة وفينا شبك كمان، وفينا النايلون اللاصق اللي منغلف فيه الأطعمة. المهم انه بدنا شي بس تجمد الشوكولا عنا تنشال وما تلزق. في حال انتوا عم تشتغلوا شدة الشوكولا شوي، فيكن ترجعوها على الحمام المائي تذوبوها شوي وترجعوا تشتغلوا فيها. وهيك خلصت كل الكرات اللي عندي. بتركن حتى يجمدوا بشكل كامل، وساعتها بينشالوا معنا بسهولة مثل ما شايفين. الاشياء اللي طالعة من برا، يعني الشوكولا اللي اخد اشكال برا الكرات بسبب الشوكة، بس نزلناها على ورقة الزبدة بينشال معنا بسهولة بايدينا بس تتجمد بشكل منيح. هلا الكرات يعتبروا جاهزين عنا، بس حأعمل لهم تزيين اضافي اختياري بيعطيهم شكل كتير حلو. دوبت لوح اضافي من الجالاكسي، حطيته بكيس وفتحت فتحة صغيرة تيعطينا خطوط رفيعة، وزينت هيك خطوط بالاتجاهين. وعلى الشوكولا هي ودايبة قبل ما تجمد منرش برش جوز الهند حتى يلزق عليها. نترك شوي حتى الخطوط يجمدوا عنا وبتصير جاهزة للتقديم. يفضل تتقدم باردة، كتير أطيب بس تكون باردة. وهيك بنكون خلصنا الحلا ب3 مكونات، كتير سهل وكتير سريع.
وهلأ وصفتنا التانية كرات الأوريو بتعمل تقريبا 15 قطعة. عندي هون 4 أكياس من الأوريو و4 حبات من جبنة الكيري. فيكن تستعملوا أي جبنة كريمية، كمان فيكن تستعملوا أي بسكوي على شوكولا بيشبه الأوريو أو نوعية تانية فيكن تستعملوها بهيدي الوصفة. بدنا نطحن الأوريو حتى يصير ناعم عنا، بس ما بدنا نكتر كتير طحن لأنه بيصير بيطلع زيت. عم بطحنه مع الكريمة اللي جواته من دون ما نشيل اي شي. وهلأ بدي اضيف عليهم جبنة الكيري، وكمان بدي اطحنهم طحنة خفيفة، يعني ثواني دغري هيك بس يختلطوا مع بعضهم حتى تتكون عنا عجينة بهيدا الشكل. منحطها بالصحن وبدنا نبلش نكورها. لازم تكون متماسكة على بعضها بهيدا الشكل حتى تكون سهلة تتكور. مثل ما قلنا ما لازم نكتر كتير طحن على الأوريو لأنه بصير بيطلع زيت وبتصير العجينة مزيتة عنا. بدنا بس ينطحن بشكل ناعم يكون سهل انه يفوت معه جبنة الكيري ويصير يتشكل عنا كرات بسهولة. هلأ جهزنا الكرات وما علينا إلا نغلفهم بالشوكولا. عندي هون 3 ألواح جالاكسي، فيكن تستعملوا أي نوع شوكولا بدكن إياه. بدنا ندوبه بحمام مائي، وفيكن كمان بالمايكروويف. بدنا الشوكولا تدوب عنا بهيدا الشكل. شرحت الحمام المائي بأول وصفة بكرات الباونتي، تتبعوا نفس الطريقة حتى ندوب الشوكولا. وهلأ بدنا نغلف الكرات بهيدا الشكل. كل كرة بدنا نغلفها بالشوكولا وبدنا نحطها على ورق الزبدة. فيكن تستعملوا مثل ما قلنا ورق زبدة أو الشبك أو النايلون اللاصق اللي منغلف فيه الأطعمة. كل ما نشيل قطعة هي والشوكولا دايبة عليها منحط عليها فوتات الأوريو مثل ما شايفين على الشمال حتى يلزق عليها دغري، لأنه إذا جمد بصير ما بيلزق أي شي زينة بدنا نحطه عليها. وهلأ بنتركها بحرارة الغرفة لحتى تجمد بشكل كامل وتصير سهل إنه تنشال معنا بإيدينا بهيدا الشكل. وهيك بتكون جاهزة عنا. بس قبل ما نقدمها منبردها لأنه أطيب كتير هي ومبردة. منبردها وبس تصير باردة بشكل كامل بتصير جاهزة للتقديم. وهيك حلا كرات الأوريو جاهز عنا بدقايق بس ب3 مكونات. كتير الطعمة لذيذة وكتير الطريقة سهلة. بنصحكن تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. وهلا بننتقل لوصفتنا الثالثة كرات السمسم والتمر. بتعمل تقريبا 32 قطعة. بيلزم لنا 500 جرام من معجون التمر المطحون، بالإضافة لعلبة قشطة وزنها 170 جرام، ملعقتين ل3 ملاعق كبار من الطحينة، سمسم محمص للتغليف، بالإضافة لباكيه من البسكويت السادة وزنها 175 جرام. هلأ بالوعاء اللي بدنا نشتغل فيه حطيت معجون التمر. خلوا معجون التمر ما يكون بارد مشان يسهل عليكم تحطوا المكونات كلياتها مع بعضها وتعجنوها حتى تصير عندكم عجينة سهلة انها تتكور. ضفت الطحينة والقشطة منضيفها بالتدريج شوي شوي ومنعجن بايدينا حتى نحس قديش كافية الكمية، لانه ممكن ما تحتاجوا العلبة كلها وممكن تحتاجوها كلها حسب كيف بتحسوا القوام معكم. دايما بالوصفة تضيفوا الاشياء بالتدريج شوي شوي، هيك بتقللوا مقدار انه تنتزع معكم الاشياء او قوامها يكون ما كتير ظابط. بس نضيف شوي شوي دغري على النظر منعدل ومنحس امتى منيح نوقف. بس نوصل لقوام طري بصير هلأ جاهز ان نضيف البسكوي. طحنته ناعم بهيدا الشكل، ضروري يكون مطحون عنا ناعم. منضيفه على التمر والمكونات اللي خلطناها. وهلأ بدنا نخلط العجينة كلياتها مع بعضها حتى تصير عنا سهلة التشكيل وسهل انها تتكور. هالوصفة كتير سهلة ودغري بتتعدل معنا. منضيف قشطة إذا حسيناها كتير ناشفة، وإذا حسيناها كتير رخوة منضيف بسكوي مطحون. كتير سهلة وكتير لذيذة وكتير بنصحكن تجربوها. هلأ منكور الكرات بهيدا الشكل. فيكن تمسحوا ايديكن مسحة زيت إذا هيك شوي حسيتوها عم تلزق. وبس تنكورها منغلفها بالسمسم المحمص. منكمل على كل القطع بنفس الشكل مثل ما شايفين بدقايق بتتجهز معنا. وبس نخلص كل الكرات منحطهم بالبراد حتى يتبردوا بشكل كامل. كتير طيبين بس يتقدموا باردين، وهيك بيكونوا جاهزين عنا. كمية منيحة وطعم كتير لذيذة وطريقة جدا سهلة. وهلأ وصلنا لآخر وصفة كرات. عنا كرات اللوتس. تعملنا تقريبا 50 كرة أو 50 قطعة. بيلزملنا 20 قطعة من بسكوي اللوتس. بدنا نطحنه بشكل ناعم. عم بستعمل هيدا النوع، في بدائل كمان لللوتس بالسوبر ماركت فيكن تستعملوها. المهم بدنا البسكوي يكون مكرمل عنده طعمة الكرملة مثل اللوتس.
بدنا نطحنه هلأ بشكل ناعم بالماكينة أو بالإيد، بس بدنا طحن ناعم. وهلأ كمان عندي 20 قطعة دايجستيف أو أي بديل عنه بيشبهه بتستعمله، بدنا نطحنه كمان بشكل ناعم. هلأ بوعاء بدنا نخلط اللوتس والدايجستيف مع بعضهم، بدنا نخلطهم بشكل منيح، وبدي ضيف عليهم علبة من القشطة وزنها 170 جرام. فيكن تستعملوا أي نوع قشطة متوفر عندكن، المهم نتأيد بالوزن. ومنضيف عليهم كمان ملعقة كبيرة مليانة من زبدة اللوتس، بتيجي مرطبين بهيدا الشكل. واخر مكون عنا ربع علبة حليب مكثف محلى او حسب الحاجة، ما منضيف دفعة واحدة، دايما منضيف بالتدريج. يعني في حال بدنا اكتر من ربع علبة ما منضيف دغري، اول شي منحط ربع علبة ويمكن ما نحتاج اكتر. بدنا نخلط المكونات كلها مع بعضها حتى تمتزج بشكل كامل، تتكون عنا عجينة سهلة انها تتكور. في حال كانت كتير رخوة يعني بدها زيادة البسكوي، في حال كتير كانت ناشفة منزيد لها شوية حليب مكثف محلى او قشطة حتى تمسك عنا. لازم تكون ماسكة بهيدا الشكل. انا استعملت ربع علبة حليب مكثف محلى مش اكتر حتى تمسك معي بهيدا الشكل. ما بدنا اياها كتير رخوة، بتصير شكلها ما كتير حلو بس تتكور. بدنا نكور كل الكرات، ما تكون حجمها كتير كبير، تكون متوسطة بهيدا الشكل، كتير بيطلع شكلها حلو بالتقديم. بأغلب الوصفات يلي بدنا نخلط الحليب المكثف المحلى مع مكونات تانية ونكور فيها بهيدا الشكل، ضيفوا الحليب المكثف المحلى بالتدريج حتى تنجح معكم الوصفة أكتر، وتشوفوا انتو قديش لازم لكم على القد، ما يطلع شي كتير رخو ولا يطلع كتير ناشف. وهيك منكمل على كل الكرات بنفس الشكل. بتعطينا كمية منيحة هيدي الوصفة، مثل ما شايفين قطع منيحة بكمية كبيرة، كتير حلوة للتقديم للضيوف وللعيلة، وبتخلص معنا بدقايق. هلأ مباشرة بعد التكوير بدي غلف كل الكرات ببسكويت اللوتس المطحون، طحنته بشكل ناعم، وبغلف فيه كل الكرات، بيعطينا طعم كتير طيبة وشكل كتير حلو بالتقديم. منكمل على كل الكرات بنفس الشكل، وبس تنغلفهم بشكل كامل منفوتهم على البراد حتى يتبردوا. كتير طيب هيدا الحلا يتقدم بارد، أطيب مما يكون بحرارة الغرفة. وعند التقديم ححط الكرات كلياتها بصحن للتقديم، منصفها كلياتها جنب بعضها هي وباردة، وحزينها بزبدة اللوتس، الزبدة اللي استعملناها بأول الفيديو وضفناها على العجينة احنا عم نكور. بس زبدة اللوتس حدوبها قبل ما اضيفها كرمال تكون سهل انها تنحط كخطوط فوق الكرات بطنجرة صغيرة، بحطها على نار كتير هادية وبدوبها لحتى تدوب بشكل كامل بهيدا الشكل. بتكون دايبة عنا، كتير حلوة للتزيين، وبتجمد معنا كمان بس تنترك شوي، فكتير عملية وحلوة للتزيين. حطيتها بكيس وبدي زين فيها خطوط رفيعة، وبعد ما نزين بتصير جاهزة دغري للتقديم. فعلا بتبيض الوجه وكتير سهلة وسريعة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. 4 وصفات كرات من دون فرن، كتير سهلة وسريعة التحضير وطعمها جدا رائع. بنصحكم تجربوهم، تعطوني رأيكم فيهم، وكمان قولوا لي أي أكتر وصفة حبيتوها من بين ال4 وصفات. صحتين وهنا.